السلام عليكم. نكملوا الموضوع ديالنا. الحصة اللي فاتت كنا وصلنا للكالكول ديال لي زانستون دي زوبسيرفاسيون انستونطاني، وكنا براتيكمون حددنا لي زوبسيرفاسيون، c'est-à-dire les temps de faire les observations pour la première journée. دونك هو هذا فهاد لو تابلو كيف ما كنشوفوا. دونك بالنسبة لينا لوبسيرفاسيون نيميرو 1 هو هذا، دونك مع 8 و85. دونك وهكذا. دونك وكنا قلنا بأن كل نهار على فان ديال لا جورني غادي نبريباريو لو طابلو ديال لو لوندومان. اوكي، دونك غادي ندوزو دابا لوبسيرفاسيون. دونك لو سونتر ديال ليتود اللي هي لوبسيرفاسيون اللي خصها تكون صحيحة. بالنسبة للوبسيرفاسيون ça se fait en clin d'œil. Snap reading method. Lecture rapide. بمعنى ممكن هاد لوبيراتور اوبسيرفي في لو مومون اللي غادي نشوفو لوبسيرفاسيون، من بعد ما شفنا لوبسيرفاسيون بواحد الانفراكسيون د سكوند كيبدل ليفينمون، كتبدل ليفينمون. بحال مثلا داز من اتونت للترافاي او العكس، من اكتيفيتي لنو اكتيفيتي ولا من نو اكتيفيتي لاكتيفيتي. دونك شنو غنديرو هنا؟ دونك هنا جوست ناخدو لوبسيرفاسيون اللي درنا الاولى، ولو من بعد ان فراكسيون د سكوند سيتادير 0.01 سكوند غنديرو لوبسيرفاسيون الاولى، لان هذاك هو لوبسيرفاسيون اللي شفناه. دونك انستانتانيمون، دونك في هذاك لو مومون اللي شفنا فيه لوبسيرفاسيون هي اللي غادي نوطيوها. دونك ça se fait en clin d'œil. قلنا ça se fait en clin d'œil. دونك وليفالياسيون دو لوبسيرفاسيون، هنا ليفالياسيون كتقدر تاخذ لنا الوقت على حساب. نقول لك lorsque son regard se pose sur l'opérateur, مثلا واحد l'opérateur, l'observateur capte la situation et l'évalue. دونك من بعد ما درنا لوبسيرفاسيون جات ليطاب الثانيه ليفالياسيون، من بعد ليفالياسيون غادي تجي l'enregistrement de l'observation instantanée. Donc la méthode consiste pour l'observateur à se positionner à un endroit lui donnant un champ de vision large et dégagé sur la zone à observer. بمعنى وقت ملي قبل ما تبدا في لي زوبسيرفاسيون بدينا تندير ليتود، مشينا درنا الكالكول ديال لو طون ديال كو بروندرا واحد لو شومان ديال لقينا 10 مينوت. في هذاك الوقت تدير ليتود ديالك كديفيني فين غادي توقف، شنو هي الميور بوزيسيون ولا لا بوزيسيون اوبتيمال بور شاك بوست، بحيث تتوقف تتشوف سميتو تتاخذ لوبسيرفاسيون ديالك، tu fais l'observation clairement بلا مشاكل. طبعا تيكون عندك واحد الفورميلير، واحد الفورم هو اللي كدير فيه لي نوت، تاخذ فيه تدير فيه لونجسترمون ديال لوبسيرفاسيون انستونطاني. لا فورم حنا غادي نشوفوه هو هذا. دونك كاينين بلوزيور يعني فورم، يعني كل واحد ممكن يدير لا فورم اللي بغا، مي اون جينيرال لي دوني اللي خصها تكون في الفورم هما هادو. دونك لي شوز ستادير لي زوبسيرفابل هما في الكولون جوج، طون ماشين سميتو الطو ديال الماشين الى اخره، وعندنا الكولون 3 جور، وكنكتبو بحال بالنسبه لي بحال جور 1، وبالنسبه لو باساج 1. دونك هادوك لي تخي هادوك هما لي زوبسيرفاسيون كون في. دونك ملي تنشوف واحد لوبسيرفاسيون ما تنبقاوش نقيدو ونكتبو مثلا بان ولا نكتبو irregularity، نو، جوست تنمشيو تنقلبو على البان فين هو وتنديرو واحد لو تخي، و اون سيبوز بان قبل ما نبدا لوبسيرفاسيون تيخصني ندير ليتود ديال الفورم،
بحيث عرفتو وعرفت لي روبريك فين كاينين، بحيث ملي نبغي نقلب على واحد لوبسيرفاسيون واحد لا روبريك تنعرف اش من لين كاين، اش من كولون واش من لين، باش منبقاش نضيع الوقت كنمشي اوتوماتيكمون لهداك سميتو الريكتانغل اللي غادي ندير فيه لو تري. دونك اين فوا ملي تنكمل لو باساج هنا بويسكو ليتود ديالنا كاين فيها 100 بوست، كيخصني على فان نلقى 100 اوبسيرفاسيون. الا ما لقيتش 100 اوبسيرفاسيون كاين شي مشكل. دونك كيخص تلقى 100 اوبسيرفاسيون كيما لقينا حنا في لا كولون الاخر. دونك كاين عندنا 38 اوبسيرفاسيون بالنسبه للتي ماشين، 41 بالنسبه للتي مانيوال، والكرون توتال يعني هو 100. اكسبري خديت 100 بوست باش لانتربريتاسيون باش نردو البورسونتاج كتجي فاسيل، يعني بلا ما نبقاو نديرو دي كالكيل. دونك 38 هي 38 ولا 38%. دونك 100 اوبسيرفاسيون هي دونك هي 100%. دونك هذا هو لا فورم اللي تنخدمو به بالنسبه لي زوبسيرفاسيون انستونطاني. دونك تنبريباريو بور شاك باساج واحد الفورم، وكاين اللي كيدير فورم واحد بالنسبه لا جورني كامله، لكن جو بريفير بالنسبه ليا ندير كل باساج ندير ليه واحد الفورم. علاش؟ لان من الممكن من بعد نعاود تسالي ليتود ونعاود نرجع لليتود ونبغي نخدم فيها شي امور اخرى. مثلا نبغي نشوف مثلا كيلك راسيو واحد لو طون، بمعنى غادي نمشي نقلب في واحد مثلا بغيت نقلب مثلا من 9 ل 10، تنجمع تنشوف 9 ل 10 في البريمير جورني ديال الجور 1 حتى للجور 8، وتنشوف لا فارياسيون ديال هذاك لوطو. يعني من الاحسن تبقى عندي هاد لا تراسابيليتي، تكون عندي ديطايي كل اوبسيرفاسيون بلا دات ديالها وبالتايمين ديالها، ستادير بلانستون ديالها. غنعاود نحتاج هادوك لي دوني فيما بعد. دونك في لافان ديال لا جورني بالطبع كدير واحد الطابلو ريكابيتولاتيف ديال لا جورني، كدير فيه لو توتال يعني كل سيركوي شحال فيه ديال لي زوبسيرفاسيون بلي بورسونتاج ديالو الى اخره، وكدير لو توتال لو كرون توتال ديال هذاك لا جورني. دونك بويسكو حنا عندنا 8 جور، دونك على فان غادي يكون عندنا 8 ديال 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 8 ديال لي فورم ديال شاك جور. دونك هادو هما اللي كنخرج منهم لا فورم فينال. وبالطبع غادي يكون عندي بويسكو عندي 8 وعندي 64 سيركوي، دونك غتكون عندي 64 هادي ايتود فورم ديال لا بريز ديال لي زوبسيرفاسيون انستونطاني. دونك هذا كيبقى عندك كتارشيفيه، وهادشي ليتود كلها غادي غتارشيفيها، ولكن كيخص تبقى عندك كما قلنا ممكن فيما بعد تعاود تحتاج لي دوني تشوفهم. باغ اكزومبل بغيتي تشوف لي بان، واش كاين شي وقت محدد كيوقعوا فيه لي بان، بغيتي تشوف مثلا بار اور اي بار جور كل اليمون بغيتي تشوفو. دونك من الاحسن تشتغل بهاد الطريقه، ولكن فينالمون كل واحد تيشتغل بالطريقه اللي بغا. دونك هذا هو لا فورم، وهاد لا فورم هذا هو لا فورم فينال اللي فيه لي زوبسيرفاسيون ديال ليتود كامله ديال 8 جور. دونك تنشوفو جور من 1 حتى 8، كنشوفو لي باساج ديما كنشوفو 8، سيتادير حنا درنا 8 باساج بار جور. تنشوفو لو طو جورنالي، وكنشوفو هنا دي كونتيتي. من بعد هذا لي طو ديال لي طو فينال، ولكن ممكن نديرو لي طو ديال بار جور، ولكن ممكن نديرو ليكتور يعني هكا فيجوال. كنشوفو بان بحال مثلا بالنسبه لو تي تي كاينه واحد ليفالياسيون من الماكس مثلا 320، لو مينيموم وصلنا ل 275 دو فارياسيون. علاش قلنا ستاتيستيك؟ ممكن هنا تحسب لا مويان وتحسب لي كارتيب ودير لي كالكول ديالك وتشوف طرح السؤال علاش كاين هاد لا فارياسيون. لان ماشي انا اللي غادي نجاوب،
وربما لي برودوي اللي تاخد اللي انت خدام بهم هذيك الساعه هما اللي غيعطيوك لا ريبونس. دونك لي برودوي اللي خدام لي ماشين اللي عندك دونك لا سيتوياسيون اللي عندك هما اللي غيعطيوك لي ريبونس. دونك هنا ممكن كما قلنا عندك اون باز دو دوني وانت تدير لا مانيبيولاسيون كيف ما بغيتي. دونك هذا هو الطابلو ريكابيتولاتيف ديال لي زوبسيرفاسيون انستونطاني. دونك بالطبع في لا كولون في لا لين الاخرى كيخصك تلقى 800 يعني 800 باردون يعني 800 اوبسيرفاسيون، وفي لو توتال كيخصك تلقى 6400 اوبسيرفاسيون انستونطاني. دونك هادو لي ديبويمون. ممكن بالنسبه لي ديبويمون كاين بليزيور ميثود ديال لي ديبويمون. دونك حنا بالنسبه لينا لا ميثود دي زوبسيرفاسيون انستونطاني سالينا. اين فوا ملي كدير لوبسيرفاسيون كتكملهم تدير لي صوم كتصوب هذا الطابل. الخدمه ديال لوبسيرفاسيون انستونطاني سالات. دابا كتبدا خدمه اخرى، كيبدا الاناليز اخرى. دونك كدير اناليز سينوبتيك، كدير اناليز بارغرافيك، كتديطايي كل اليمون اللي بغيتي ديطاييه. بحال مثلا ممكن تمشي لي روبو بوحدهم، ممكن تمشي لي بوزوان بيرسونيل بوحدهم، تتشوف لي نورماليزاسيون اللي كاينين وتتشوف راسك انت فين، واش قريب ليهم ولا بعيد، اي انسي دو سويت. دونك لا رومارك اللي غادي نديرو هو مثلا غادي ناخدو الار والبي بي سيتادير روبو والبوزون بيرسونيل اي دو 9% ce qui respecte les normes utilisées. Mais puisqu'il y a déjà 40 minutes comme temps de pause, on peut s'efforcer à réduire ce pourcentage. Bon, هنا كاينين كما قلنا كاينين دي نورماليزاسيون. كل راسيونا كاين عنده دي نورماليزاسيون، وهاد لي نورماليزاسيون على حساب لو سيكتور داكتيفيتي. دونك نتوما في لو سيكتور ديالكم تتقلبوا على هاد لي نورماليزاسيون اللي كاينين وتشوفوا راسكم من هاد لي ستوندار واش نتوما قراب ولا بعاد. دونك بالنسبه لينا حنا روبو والبي بي 9% هو داخل في لامارج. وكاين عندنا واحد لو طون دو بوز ديال 40 مينوت نورمالمون تيخصو يكون قل من 9، ولكن حتى 9 راه إلي لوجيك، لان في اللوكا ديال مثلا في هاد اللوكا هادي لو سيتان هذا لو ار والبي بي تيمشي مثلا من 7 10 حتى 13%، وتيقدر يطلع اكثر من هذا على حسب بليزيور شوز، على حسب لا سيزون، على حسب واش كاينه الحراره، واش الميديتي، على حسب البوزيسيون، واش البوزيسيون اسي دوبو ماشي هي البوزيسيون بونشي ولا سكوي ولا يعني هاد لو طو دو روبو كيتحدد وفقا لواحد الضوابط محدده. انت اللي خصك تعرف على حسب لو سيكتور ديالك، على حسب اشنو كدير. دونك هنا il faut ce pourcentage varie en fonction des activités observées. Il faut donc consulter pour chaque activité les pourcentages adoptés. donc هادشي اللي قلنا تشوف لي نورماليزاسيون اللي كاين. دونك بالنسبه لو دي هنا درناها اون روج علاش؟ لان هادو سون دي ديسكسيون. لي ديسكسيون نورمالمون كاين فيها جوج، كاين ديسكسيون تكنيك ديسكسيون نون تكنيك. ديسكسيون تكنيك اوكي يا با بروبليم، ولكن حتى هما عندهم واحد لوطو خصهم شي ديباسيو ثاني واحد اكثر من واحد لوطو. ديسكسيون نون تكنيك خصهم يكونوا سيرتو كنسميو هنا البافارداج، سيرتو واحد النوع ديال لي زوبسيرفاسيون ديال لي ديسكسيون نون تكنيك اللي كتكون فيها ان اكتيفيتي توتال. دونك هذا ايفيتي، دونك نو افير فاس. بالنسبه ل لي زاتونت دونك il faut étudier les sources ديال لي زاتونت. دونك كاين عندنا حنا 5%، دونك خصنا نعرفوا علاش عندنا 5%. عندنا مثلا لو بي بان حتى هو 5%. دونك لو بان هاد لو بي كتعطينا واحد الحاله، كتعطينا واحد ليدي على الحاله ديال لا ميكانيك ديال البارك د ماشين. دونك كل ما كان البارك د ماشين جديد كل ما تيكون هاد لو بي هابط، وكل ما كان البارك د ماشين يعني قديم وهذا تتكون لو بي طالعه. دونك نكتفي بهذا القدر، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.